زي كفن تبع الموجة. مرحبا ضيفي سيد نوف العميرة نائب رئيس النقابة العامة لأصحاب الصيدليات. مرحبا بك سيدي. مرحبا بكم، مرحبا بالمستمعين الكل. شكرا لك على قبول الدعوة. يوم 26 جوان فوزت الجلسة العامة الخارقة للعادة لنقابة أصحاب الصيدليات الخاصة المكتب التنفيذي للنقابة اتخاذ الأشكال الاحتجاجية المناسبة تعبيرا على رفضهم الإقصاء من المشاورات الجارية بخصوص مراجعة قانون يهم الصيدليات إلى جانب تنفيذ قرار تنفيذ وقفة احتجاجية أمام رئاسة الحكومة والتمسك بإيقاف العمل باتفاقية المبرمة مع صندوق التأمين على المرض. والمطلب الثاني هو الصندوق اللي تخلف حتى الآن على سداد مصاريف الأدوية ل5 أشهر. نهار 26 جوان دعت النقابة التونسية لأصحاب الصيدليات الخاصة منظورها، ونشكروهم احنا هنا من المنبر هذا خاطر جاوا بكثافة وعبروا على اللي هم متغشين ياسر من وزارة الصحة، خاطر أشك فوا باش نعملوا دي ريفورم ديما أول حاجة نعملوها نقصيو المهني. هذه ولات معناها عادة، وعادة ما هيش باهية، خاطر في قطاع الصيدليات سورتو هذا قطاع منظم برشا، وقطاع منظم عنده 60 سنة، وسيتاني كيليبر فراجيل اللي هو يرعى مصلحة المواطن أساسا صحته من بعد. وزادة فما حاجة أخرى قاعد اليوم محافظ عليها، اللي اليوم تلقى الصيدليات وين ما تلقاش الدولة. اليوم الصيدليات متواجدين في جميع قرى الجمهورية. اليوم الصيادلة يخدموا 24 على 24، يخدموا في صيدليات ليل اللي هم حتى من الرونتابيليتي معناه اليوم حتى اقتصاديا ما فما جدوى كبيرة. لكن تلقى صيادلة شنو اللي مخليهم غادي؟ هي القانون اللي اليوم منظم القطاع، ما فماش حاجة أخرى مخليتهم. اليوم وين باش تمشي أنت في تراب الجمهورية الكل باش تلقى صيدلي. فحتى في بعض المناطق يقول لك ما عادش فما احترام الكيلومتراج، معناها هو بين صيدلي وصيدلي فما كيلومتراج معين لازم يتوفر. اليوم احيانا في الدوره تلقى صيدلي وفي الدوره اللي بجنوها تلقى صيدليه اخرى، معناها مترات تبعدهم على بعضهم. الشيء اللي يقول لك يضر بالقطاع، ايضا يضر بالقطاع، خاطر اليوم الصيدليات هي مؤسسات. هذه لازم الكل تفهموا اللي الصيدليه راهي مؤسسه، ومؤسسه اليوم احنا القطاع يشغل في قريب 10,000. به اليوم القطاع هذايا سيتاني كيليبر تري فراجي، معناها منجم 10,000 كهو صيدلي. هو لا مش 10,000 صيدلي، 10,000 نقولوا احنا الصيادله والمعاونين نتاعهم والبريباراتور اي لي فارماسيان اسيستون. به معناها 10,000، علما وانه فما برشا دي فارماسيان اللي تكونوا في هذا المجال اللي يضطر انه يخدم ديليغي مثلا خاطر ما نجمش يحل الفارماسي نتاعو، ولا خاطر مازال موجود على ليست داتونت، ولا خاطر ما عندوش الامكانيات باش يشري اون فارماسي بالمليارات. احنا اليوم مش قلنا القطاع هذا منظم بالكدا ثاني كيليبر فراجيل. احنا كي دخلنا كليه الصيدله القوانين هذه كلنا نعرفوها ونقراوها. احنا القانون المنظم من عام 73 ما تبدلش حتى حرف لليوم. عادي انه ما يتبدلش لليوم. هذايا نورمالمون وزاره الصحه اول حاجه تعملها تبدل القوانين المنظمه للقطاع، خاطر اليوم ما عادش تتماشى مع الواقع. اليوم في 2018 احنا لتوا ما فماش نوسيون مثلا تاع الانفورماتيك، خاطر عام 73 ما فماش وقت دوك اليوم في وقت ما نتلهاو احنا خاطر القطاع مازال. شنو اخر لازم يتبدل فيما يخص القطاع نتاع الصيادله؟ كل شيء اليوم يعني الكيلومتراج لازم يتبدل اليوم. علاش يقول لك مثلا كي تبدا في تونس العاصمه ولا في سنتر فيل ولا في بعض المناطق في تونس، داخل تونس تلقى الصيدليات متوفره، كي تخرج لبرا في الريف صعيب باش تلقى، لازمك تمشي على ساقيك باش تلقى فارماسي. اليوم يعني تمركزت حتى في المناطق. اليوم احنا من 2007 قررت وزاره الصحه اللي هي باش تركز الصيدليات في العمادات. اليوم العمادات فيها صيدليات، ما عادش نحكيو على المعتمديات وما عادش نحكيو على البلديات، واليوم نحكيو على العمادات. اليوم العمادات الكل فيهم صيدليات بيان سور، فما شروط 5,000 ساكن يبعد 5 كيلو، فما بعض الشروط اللي هي ماهيش كبيره لكن تخليه ينتصب اليوم في عماد. احنا اليوم نحكيو على الدواء في العمادات. لا فولونتي موجوده عند الصيادله، موجودين الصيادله اللي يمشي ينجم يحل في الريف. الصيادله موجودين وقاعدين اليوم هما إلسانستال في الريف. اليوم الصيدليات موجودين في الانتشار الجغرافي تاع الصيدليات، هو احسن انتشار بالنسبه لقطاع الصحه الكل. احنا ما فماش تشكيل. اليوم فما بلايص فيهم الصيدليه وما فيهاش بوسطه. لا ما بوسطه ماهيش الدوله،
انت قبيله قلت لي كلمه مهمه جدا، قلت لي الصيادله موجودين حيث الدوله غائبه. بيان سور، يعني ما فماش مستوصف، تلقى ما فماش مستوصف، ما فماش طبيب وتلقى الصيدلي. اليوم موجود الصيدلي، وين يغيب الطبيب وين يغيب المستوصف. معناها نحكيو على القطاع العام بيان سور، مش القطاع الخاص. يعني نحكيو على اللي الدوله ماهيش موفره حتى شيء، وتلقى صيدليه غادي، وبارفو تلقى صيدليه ليليه، ولكن تلقى التمثيليه من الصيدليه. وهذا القانون مخليه يعني دوله داخل الدوله. كيفاش دولة داخل الدولة؟ بالعكس هذه خدمة للناس، حتى من الدولة. هذه خدمة للناس، هذه مجعولة باش تخدم العباد. أنا نخفي الصورة اللي اخترتها أنت معناها سي نوف. قلت لي الدولة، الفارماسي اليوم موجودة حيث تغيب الدولة. هذه معناها احنا دولة؟ ودولة وحدكم. لا كيفاش؟ غايبة الدولة الأخرى أنتم موجودين. احنا ديما موجودين منضويين تحت دولة واحدة، ما فماش دولة. باش ما يفهمش كلامك بالغلط. نمشي نقطة مهمة جدا، وهي نقص الأدوية، واللي أنتم أرجعتوه إلى تخلف الصناديق الاجتماعية على دفع مستحقاتها. تفضل. اليوم الصناديق الاجتماعية تشكو عجز كبير ياسر. العجز هذا خلى البنك الصحة في تونس اللي هو الكنام، اللي هو الصندوق الوطني للتأمين على المرض، ما يخلصش مزدي الخدمات وما يخلصش الصيدلية المركزية. دونك اليوم الصيدلية المركزية ولات عاجزة على استيراد الأدوية. احنا في تونس عندنا سيستم قلنا منظم بالكدا في قطاع الدواء، كوكسوسوا اون اوفيسين كوكسوسوا ما قبل الاوفيسين، اللي هو مسالك التوزيع تتسمى. مسالك التوزيع منظمة بالكدا. الصيدلية المركزية اليوم عندها اختصاص حصري. نجم تكون مسالك منظمة، ولكن المراقبة غير موجودة. هذاك علاش تصير مشاكل التهريب، هذاك علاش نجم تصير عمليات السرقة للأدوية أيضا. دونك المراقبة ممكن، التنظيم والقانون موجود، وهذا شيء جيد، خاطر هذيك هي تونس معناها فما قوانين منظمة قطاعات مختلفة. لكن الإشكال في مراقبة مدى تطبيق هذه القوانين، مدى احترام هذه القوانين. احنا اليوم المشكل اعمق شويه من هذا. المشكل اللي الصيدليه المركزيه هي تزود زوز قطاعات، الخاص والعام. القطاع الخاص ماك تعرف احنا معناها ناس ما ناخذوا الدواء كما خلصوه كذا، امور مريقله. القطاع العام مربوط ياسر بالصندوق الوطني للتأمين على المرض. تقصد الصيدليات، المستشفيات والمستشفيات بصفه عامه، وزاد مصحات الضمان الاجتماعي. هذوما ياخذوا في الدواء من الصيدليه المركزيه. ومساحات الضمان الاجتماعي زاد ياخذوا في ادويه معينه، زاد مثلا الأونكولوجي، الكونسير، مثلا السرطان، عند تلقاه عند مساحات الضمان الاجتماعي. هذا تلقاش في المستشفيات بكثره، خاطر هي مساحات الضمان الاجتماعي اللي ما اخذته اون كيلك بار. هذوما ما عادش يخلصوا الصيدليه المركزيه، وهذوما يقتنيوا في العام 600 مليون دينار. دوك ولات الصيدليه المركزيه دخلت هي في ازمه ماليه، والازمه الماليه دي خلتها ما تنجمش تخلص المزودين نتاعها. وساشون كو لو مونوبول دامبورتاسيون اللي هو الاختصاص الحصري هذا عند كان الصيدليه المركزيه، يعني حتى واحد ما ينجم يجيب دواء من الخارج الا عن طريق الدوله. انت ترى انه يسيبوه خير؟ لا، احنا ماذا بينا يقعد عند الصيدليه المركزيه، خاطر يقعد منظم. والصيدليه المركزيه بخلاف عندها الدور هذا تاع الامبورتاسيون، عندها زاد دور تعديلي في الاسعار، وعندها دور تعديلي في المخزون، عندها برشا ادوار مهمه ياسر. القطاع الخاص ما يجيبش يعملها. دونك احنا اليوم اش نطالبوا على الحفاظ على الصيدليه المركزيه، وعلى دورها في تعديل السوق وفي توريد في ضبط مسالك التوزيع. دونك احنا شو نحبوا ماذا بينا القرارات اللي خذاها سي يوسف الشاهد في بعد زيارته المستشفى ميمي، ماذا بينا تفعل. وهي أول حاجة قال باش نعطيه 500 مليون دينار للصيدلية المركزية. دوك ماذا بينا القرار هذا يتفعل، خاطر هي اليوم الصيدلية المركزية عندها ديون في الحجم هذاك. دوك هي ديجا باش تخلص ديونها القدام، ومن بعد نشوفوا الحلول اللي هي باش تخلي لها شوية معناها نقولوا احنا فلوت تريزوري كونستان اللي هو باش يسمح لها باش تنجم تعيش. يعني الاشكال اليوم في يد الحكومه في انه هالفلوس هذه نتاع 500 مليون دينار تتصرف للصيدليه المركزيه بالضبط باش تخلص ديونها، واللي هي متاتيه اساسا من المستشفيات العموميه، من المساحات الضمان الاجتماعي، وايضا من الكناء، على خاطر هما ياخذوا في الدويات من الصيدليه المركزيه ومش يخلصوا. وكأنكم انتم ضحيه نتاع هذه خاطر تقول انت انا نشري ونخلص وغيري يشري وما يخلصش، ومن بعد احنا زوزي تقطع علينا الدواء. هذا هو اللي صاير اليوم، على خاطر الصيدليه ماهيش قاعده تنجم تورد في الادويه. هذا هو اللي صاير اليوم، اللي هو المؤسسات العموميه
مختلف اشكالها ما تنجمش تخلص. هي راهو ماهوش نقولوا احنا سيتان شوا، معناها اليوم السي ان اس اس والسي ان ار بي اس عندهم عجز كبير ياسر، ما عادش ينجموا يعطيوك الكود بار تاع 75% للكنام، خاطر الكنام هي على البابي راهي لاباس عليه، سور بابي الكنام سوبورت تري بيان معناها لاباس عليه، سوف كو هي اليوم ما همش يعطيوها فيك هيك الفلوس نتاعها باش تخليها تعيش. سوبوزون احنا 600 مليار تعطاو للصيدليه المركزيه وخلصت ديونها، اي باهي تنجم تاخذ دواء معناها يتقص مشكل انقطاع الادويه؟ لا ما يتقصش، على خاطر الاشكال مازال ما تروح بالضبط. احنا باش نضخوا ال 500 مليون اوكي، لكن الصناديق الاجتماعيه مازالت بحاجه بالضبط باش تاخذ من جديد دواء بلاش فلوس من عند الصيدليه المركزيه. دونك هو الاصلاح الصحيح هو اصلاح الصناديق الاجتماعيه، بمعنى اللي اليوم لازم موارد قاره للكنام باش تنجم توفي بوعودها الماليه فيزافي دي بريستاتير، وخاصه الصيادله اللي اليوم وصلنا معهم احنا 6 اشهر، اللي احنا نورمالمون متفاهمين على 14 يوم. اليوم احنا معناها 6 اشهر من عدم الخلاص، واحنا فاهمين علاش الكنام ماهيش سي با اون فولونتي باش ما تخلصناش، مش هذا الحقيقه، لكن الله غالب معناها هي بيدها عندها ضيقه ماليه كبيره، وعندها التريزوري نتاعها ما عادش تنجم تتحمل المصاريف الكبيره مقابل اللي هي ما تدخلش. شنو هو الحل؟ الحل هو انتم كصيدلانيين مستحقين الفلوس اللي نتاع الكنام نتاع الدويات اللي سبقتوهم للكنام بالضبط. اي دونك احنا اليوم سبقوا من جيبنا كالكو بار، وهو زاد باش تسبق راه عندك حدود، ما تنجمش تسبق انديفينيمون، ما تنجمش تسبق اكثر من اللي عندك دينار ما تنجمش تعطي 5000 ما عندك اليوم دينار. احنا اليوم بالتالي شنو الحل؟ كلها مشاكل معناها الحكايه ما فماش حلول. وين الحلول تراو اللي في بالي ابار ال 500 مليون دينار اللي قلتي زعما تتصرف وقالها السيد رئيس الحكومه باش تصرف للصيدليه المركزيه؟ شنو الحل؟ الحل هو اصلاح الصناديق الاجتماعيه، هما مقترحين الحكومه في نقاشاتهم اصلاح الصناديق الاجتماعيه، والسيد رئيس الحكومه ديما حاطها اولويه اشك فوا، معناها يتحدث هو على الاصلاحات الكبرى، اول اصلاح يذكره هو اصلاح، خاطر يعرف اللي هو لي ريبيركسيون تاعو خايبين برشا. اذا كان ما تصلحش اليوم راهو كل يوم هلا الجوفر فينانسي فاسي لارجير، وباش نوصلوا الحاجه ممكن ما عادش نجموا نرجعوا بالتوالي. دونك اليوم مادام بوسيبل، اليوم اذا كان الاصلاح الاول هذا اللي يحكيوا عليه هما في الحكومه اللي هو اولويه الاولويات، نجموا نشوفوا مستقبل خير. هو الاشكال في هذه الصناديق الاجتماعيه هو سان سيركل مربوط ببعضه، انتم مربوطين بالصناديق الاجتماعيه اللي هي مربوطه بالصيدليه المركزيه، واللي انتم زاده مربوطين بالصيدليه المركزيه وغيره، لانه الهيكل الوحيد اللي معناها يجيب الادويه ولا بانكه نتاع ادويه في تونس هي الصيدليه المركزيه، ومن المستحسن الحفاظ على هذا الهيكل ودعمه اكثر، لانه هو اللي معدل السوق وهو اللي منظم الامور. خاطر كانت تحل الامور كلها وهستوى الدويات معناها انواع واشكال الاسوام، وتنجم من صيدليه تلقى هذا ب 5000 عند الاخر تلقاه ب 7000، وهلو جرا ممكن نلقاو حتى الادويه على قارعه الطريق الى كاليتي الجارونتي لا كاليتي. انت تعرف مليح اللي الاشكال نتاع الادويه تطرح من قبل 2018 وحتى في 2016 و2014، خاصه مع مشكله التهريب. دايوغ مره السيده وزيره الصحه وقتها السيده سميره مرعي قالت عام 2017 قالت اللي 38% من مصاريف الصحه ماشيه للادويه، 38% من مصاريف الصحة ماشية للأدوية. وقالت المشكل في وقتها زاد تقطعات في بعض الأدوية، مش كما اليوم ولا أتعس يظهر لي الإشكال وأقوى خاطر ظهر في أدوية حيوية، هو الاستهلاك الشخصي للأدوية وتهريب الأدوية. يعني مش جوست الصناديق الاجتماعيه كهو، احيانا لوتوميديكاسيون اللي عند التوانسه اللي يقول انا عندي جريب مش يقولوا اعطيني ما نعرفش انا فيرفيكس ولا غيره. وزاد المشكل نتاع التهريب، برشا ادويه تهربت البلدان اخرى. 38% هذه هي تحكي على القطاع العمومي، مش تحكي على القطاع الخاص. القطاع الخاص لا. احنا مثلا مشكله لوتوميديكاسيون احنا اقترحنا حلول على الوزاره اللي هي كيما في العالم اجمع، نعملوا لو دوسي فارماسيوتيك، يولي عندك انت اون كارت يتمشي للصيدليه يحطها هو في منظومه معلوماتيه ويخرج له هو انت مقتنياتك الكل، والا كان عندك امراض ولا عندك كذا، وهكاك نجموا نتبعوا المريض احنا من الاول. لكن اليوم بالمنظومه الموجوده اليوم اركايك انت تجي تاخذ ويك
من عندي أنا ومن عند السبيطار ومن عند بوليكلينيك دلا سي ان اس اس ومن عند مستوصف حومتك. عاد من عند السبيطار ومن عند بوليكلينيك لازمك تكون منخرط. هي انا ما نجمش. اليوم 8 مليون منخرط عندنا في تونس. دوك عندنا 80% من الشعب منخرط. دوك هذوما الكل ياخذوا دواهم من مصادر متعدده بلاش حتى رقابه. حتى رقابه اليوم معناها باش تعمل تراسابيليتي انت تاع الدواء. تو في المؤسسات الاستشفائيه العموميه ما تنجم تدخل للفارماسي وتاخذ الدواء كان ما بريسكريبسيون ميديكال، كان ما تتعدى بالطبيب جينيراليست ولا المختص ويعطيك الورقه ذيك. وتخرج من سينون الفارماسي ما تعطيك حتى شيء. تخرج من غادي تتعدى بفرد وصفه تعاود تشريها من الفارماسي خاطر ممكن ما تلقاش دواك انت في السبيطار. نجم يقول لك الدواء هذا مش موجود اوبليجي عليك باش تاخذه من برا. وكل 15 يوم يقول لك برا امشي للمستوصف نتاع حومتك زيد عاود خذ الدواء. هذه الكل. واصحاب الامراض المزمنه ب3 شهور كل شهر تاخذ الدواء. هذا الكل ما عادش نجموا نعيشوا به اليوم في تونس في وجود الاورديناتور ووجود كل شيء. نجموا احنا نعملوا منظومه تراسابل اللي نجموا نتبعوا بها المريض وين خذ الدواء وهكاك نعملوا لي زيكونومي. سي كوم سا كون في دي زيكونومي. ما الدول الاخرى هم عملوها مش لصالح الصيدلي ولا الطبيب، عملوها لصالح الصناديق الاجتماعيه باش تقل الكلفه. هذا هو احنا اليوم الكلفه علاش مرتفعه ياسر؟ خاطر مصادر الادويه متعدده. هذه هي الاشكال في تونس. احنا نجموا اليوم نطيحوا برشا في الكونسوماسيون اذا كان احنا نراقبوا المسالك. هي ما انت زاده ان طونك فارماسيان يدخل لك حد يقول لك اعطيني اكس باراسيتامول ما تقولوش ليه. ما فما احنا الادويه انواع. الادويه الانواع. فما الادويه اللي هي انا مش يقول لك اعطيني دواء الأعصاب الفلاني وتمد برشا الادويه الموجود ولا برشا في هذا الاشكال. الادويه الموجود ولا برشا ولا اما بالنسبه للان باراسيتامول التوانسه كلها تتعدى راسه ويوجعه وذنه عن سنت وغيره يتعدى ياخذ ان باراسيتامول. يتعدى ياخذ باراسيتامول لكن الباراسيتامول هذا لازم يكون زاده في نطاق معقول ولازم الصيدلي يقوم بالاستجواب اللازم للمريض هذاك خاطر ينجم يكون ما يستحقوش اصلا علاش يشري فيه. دونك اليوم لازم نثمنوا دور الصيدلي في حومته خاطر هو سي ان سيرفيس دو بروكسيميتي. ولكن معناها الاشكال انتم بالنسبه لكم كان في الصناديق الاجتماعيه. اليوم هذا سي اون ريفورم جلوبال اللي نحكيو فيها انا وياك توا. هذه تتطلب اعوام راه. اما اليوم اوجوردي على الاقل نحميو الموجود باش نجموا نخمموا في مستقبل أفضل. الحكومه تقول لك هاني باش نعطي 500 مليون اللي هما 500 مليون دينار اللي هما الديون نتاع الفارماسي سنترال. من بعد شنو نعملوا؟ من بعد الصيدليه المركزيه نعاودوا ندخلوها في ازمه ماليه. دونك احنا الحل الصحيح هو اللي يتكلموا فيه معناها ديما الحكومه اللي هو يقولوا احنا اولويه الاولويات هي انتم ما تقترحوا عليهم حتى شيء. صلحوا على الصناديق الاجتماعيه. احنا ديجا ماناش طرف في العمليه هذه. دوك هم ما يعيطوناش باش نحكيو في الموضوع هذا. ثانيا هو الاصلاحات باينه هما يحكيوا عليها في التلفزه معناها يقولوا هاو كيفاش باش نعملوا هاو كيفاش باش نصلحوا وكذا. دوك هما ادرى بالاصلاحات اللازم. طيب جدا واضح. شكرا لك سي نوف العميره نائب رئيس النقابه العامه لاصحاب الصيدليات الخاصه على حضورك معنا. شكرا لك وعلى كل هذه التوضيحات. بالتوفيق لكم الكل.